Bonjour, في هاد لا سيونس هادي غادي نشوفو لي كونت شيماتيك وغادي نخدمو ان اكزرسيس اللي فيه ان بيلون فيه لي كونت شيماتيك. الوغ شنو كنقصدو بريميرمون بان كونت شيماتيك؟ هو واحد الطريقه ديال البريزونطاسيون ديال لو كونت كتكون على هاد الشكل هذا، كتاخد لا فورم تي على هاد الشكل هذا كغون تي. بالنسبه لو كونت شيماتيك كيفاش كيتبريزونطا؟ هنا الفوق كنكتبو لانتيتولي ولو كود ديال لو كونت. مثلا غناخد اكزومبل، غادي نحط مثلا لو كونت فورنيسور، غادي نكتب هنايا 4111 هو لو كود ديال لو كونت، وغادي نكتب لانتيتولي ديال لو كونت اللي هي فورنيسور. الوغ الا كنت غادي نحط انا ان كونت شيماتيك ديال فورنيسور، هنايا الفوق غادي نكتب 4111 قدامها فورنيسور. بالنسبه للكونت شيماتيك كتكون عندنا لا بارتي دي بي هي اللي من الجهه ديال اليسار، ولا بارتي كريدي هي من الجهه ديال اليمين. ملي كيكون عندنا مثلا في لي زوبيراسيون، ملي كنجي نمثل انا لي كونت شيماتيك ا بارتير من لي زوبيراسيون، ملي كيكون عندنا هاد لو كونت اللي انا كنمثل فيه، مثلا قلنا فورنيسور كيكون لاعب لينا الدور ديال الكريدي، كنحطو هنا لو مونطون ديال الكريدي. مثلا فوقاش الفورنيسور كيكون لاعب الدور ديال الكريدي، هو مثلا ملي كنكون شريت اون مارشانديز بالكريدي، هنا كيكون لو كونت فورنيسور هو اللي كيمثل ليا الكريدي. لو مونطون كنحطوه هنايا في الجهه ديال الكريدي اللي هي الجهه ديال اليمين. مثلا في اون اوتر اوبيراسيون كيكون هاد لو كونت هذا اللي قلنا مثلا فورنيسور كيمثل ليا الدي بي. فوقاش لو فورنيسور كيمثل ليا الدي بي؟ هو مثلا ملي كندير الريغلومون ديال لا ديت فورنيسور، مثلا انا واحد الفورنيسور كيسالني ومن بعد خلصتو، فين كنبقى نحط هذاك لو مونطون ديال الريغلومون كنحطو في الدي بي. هنا لو كونت فورنيسور كيمثل ليا الدي بي، يعني كيمثل ليا ان امبلوا اللي استعملت فيه الفلوس. لو مونطون ديال الدي بي كيتحط هنايا في الجهه ديال اليسار اللي هو الدي بي. الوغ ملي كتسالي اون بيريود مثلا ان موا ولا اون اني، في التالي كنضطر انني نحسب لو سولد ديال هاد لو كونت. كيفاش كنحسب لو سولد؟ كندير لي مونطون ديال دي بي ناقص لو مونطون ديال الكريدي، ولا العكس، لو مونطون ديال الكريدي ناقص دي بي، سا ديبون شكون اللي كثر. الوغ الا كانوا عندي انا لي مونطون ديال الكريدي كبر من لي مونطون ديال دي بي، الوغ السولد اللي غادي نلقى ملي نحسب لا ديفيرونس ملي غندير الكريدي موان دي بي، غادي نلقى ان سولد كريديتور، لان لا بارتي كريدي كبر ليا من لا بارتي دي بي. ملي كنلقى ان سولد كريديتور كنكتبو هنايا في الجهه ديال دي بي، كنكتب سولد كريديتور ونكتب قدامه هذاك لو مونطون ديال لا ديفيرونس اللي ما بين الكريدي والديبي. منين كنلقى لي مونطون ديال الديبي كبر من لي مونطون اللي حاطه انا هنايا في الكريدي، هنايا كيولي عندي ان سولد ديبيتور اللي هو يا الديبي ناقص الكريدي، كنحصل على ان سولد ديبيتور. ملي كيكون عندي انا فواحد لو كونط ان سولد ديبيتور كنحطو هنايا كنكتبو في الجهه ديال الكريدي. الوغ الا كان عندي ان سولد كريديتور كنكتبو في الجهه ديال الديبي، ولا كان عندي ان سولد ديبيتور كنكتبو في الجهه ديال الكريدي. مباشره غادي ندوز لليكزرسيس اللي قلنا. الوغ في ليكزرسيس ديالنا عندنا ان بيلون، غادي نبداو بواحد لو بيلون. هنايا محطوطين لي كونط، ما مرتبش، يعني ما مصاوبش البيلون بلا فورمول ديالو. Alors, premièrement, on a les éléments du bilan de janvier 2014 présentent les soldes suivants. Alors, les soldes ديال واحد البيلون في الاول ديال جانفيي هما هادو. Alors, les opérations effectuées par cette entreprise durant le mois de janvier 2010 sont les suivants. هنايا كاين واحد لا فوت في l'exercice، هنايا 2014 باردون، هنا l'exercice هكا مطبوع بهاد لا فوت هادي. الوغ شنو عندنا هنايا؟ عندنا واحد البيلون في الاول ديال جانفيي، يعني هادو هما لي سولد ديال لي كونط ديال البيلون. من بعد عندنا بليزيور اوبيراسيون، فوالا. وفي التالي شنو مطلوب منا اننا نبريزونطيو لي كونط شيماتيك. شوفوا فوالا، هذا هو التالي ديال l'exercice. شنو مطلوب منا هنايا في لو travail à faire؟ enregistrer dans les comptes schématiques les opérations du mois de janvier en tenant compte les soldes ديال début ديال la période. les soldes ديال début de la période هي les soldes اللي كاينين في هذاك البيلون. alors دابا غادي نبداو نخدموا l'exercice ديالنا شويه بشويه.
الوغ قلنا لو بيلون ديالنا هو هذا. بريميرمون غادي نحل انا لي كونط شيماتيك ديال هاد لي كونط كاملين اللي عندي هنايا. بريميرمون اللي عندي هنايا في هاد لو بيلون هذا، من بعد عاد غادي نولي نخدم عليهم في هاد لي زوبيراسيون هادو، او لا غادي نولي نفتح دي كونط جداد اللي غادي نلقاهم في هاد لي زوبيراسيون. الوغ باش نحل انا لي كونط شيماتيك نبدا. بريميرمون عندي كابيتال بيرسونيل، غادي نمشي انا نحل ان كونط شيماتيك في لا كلاس 1 بطبيعه الحال، لان لو كابيتال عندنا في لا كلاس 1. الوغ غادي نحل انا كونط شيماتيك بالانتيتولي ديال كابيتال بيرسونيل. لو كود هو هذا 1117. الوغ الا مشيتو البلان كونطابل غتقلبوا على 1117 غادي تلقاو كابيتال بيرسونيل. انا حليت دابا هاد لو كونط شيماتيك ديال لو كونط كابيتال بيرسونيل. عندي فيه هنا في ليكزارسيس عندي السولد ديال هذاك السولد يعني ديال الاول ديال لا بيريود هو 200,000. الوغ انا كابيتال عندي باش نتفاهموا على واحد الحاجه، لي زيليمون اللي كيكونوا في الجهه ديال الباسيف ديال لو بيلون، ملي كنجي نحط لو كونط شيماتيك لو سولد انيسيال ديالهم كنحطوه ديما في الكريدي لانهم كيمثلوا ليا دي ريسورس كريدي. بالنسبه لي زيليمون اللي كيكونوا في الجهه ديال الاكتيف ديال البيلون، ملي كنجي نحط لي سولد انيسيال ديالهم ابارتير من ان بيلون كنحطو ديما في الجهه ديال الديبي لانهم كيمثلوا ليا دي زومبلوا. الوغ هنايا بالنسبه للكابيتال بيرسونيل هو واحد ليليمون ديال الباسيف. الوغ لو سولد انيسيال ديالو غادي يتحط هنايا في الجهه ديال الكريدي، الجهه ديال اليمين. ندوزو لو كونط واحد اخر، عندي لو كونط فون كوميرسيال بواحد لو سولد ديال 40,000. الوغ فون كوميرسيال هو واحد لو كونط من لا كلاس 2. هاد لا كلاس هادي كاينه في الجهه ديال الاكتيف ديال البيلون، يعني هاد لو فون كوميرسيال هو ان ايليمون ديال الاكتيف يعني كيمثل ليا امبلوا. هاد لو سولد انيسيال ديالو ديال 40,000 غادي نحطها من الجهه ديال الديبي الجهه ديال اليسار لان كتمثل ليا واحد لومبلوا. ندوزو لو كونط اخر، عندي ماتيريال دو ترونسبور بواحد لو سولد انيسيال ديال 120,000. الوغ غنجي انا هنايا في لا كلاس 2 غادي نحط واحد كونط شيماتيك، غنحل هنا كونط شيماتيك بلانتيتولي ديال ماتيريال دو ترونسبور كنحط قدامو لو كود ديالو. يعني الا مشيتو قلبتو في البلان كونطابل على 2340 غتلقاو قدامها ماتيريال دو ترونسبور. الوغ ماتيريال دو ترونسبور هو ان ايليمون ديال الاكتيف يعني لو سولد انيسيال ديالو كيمثل ليا ان امبلوا. غادي نحط 120,000 هنا الجهه ديال الديبي. ندوز لو كونط اللي من بعد عندي فري بريليمينير. الوغ فري بريليمينير هو واحد ليليمون من لا كلاس 2 اللي كاين في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. الوغ فري بريليمينير كيمثل ليا واحد ليليمون من الاكتيف ديال البيلون. الوغ ان ايليمون ديال الاكتيف هو كيمثل ان امبلوا، يعني هو غادي يمثل ليا السولد انيسيال ديالو غيمثل ليا الجهه ديال الديبي لانه هو ان امبلوا ماشي ان ريسورس باردون. الوغ لو كونط اللي جاي من بعد عندي امبران اوبري دي ايتابليسمون دو كريدي لو مونطون هو 60,000. الوغ بالنسبه للامبران هو ان ايليمون ديال لا كلاس 1 يعني ان ايليمون ديال الباسيف ديال البيلون. بويسكو هو ان ايليمون ديال الباسيف يعني لو سولد ديالو كيمثل ليا اون ريسورس. الوغ غادي خصني نحطو هنايا في الجهه ديال الكريدي، لو سولد ديالو كنحطو في الجهه ديال الكريدي. قلنا لي سولد ديال لي مونطون اللي هما كيمثلوا لينا الجهه ديال الباسيف كنحطوهم في الكريدي، ولي سولد ديال لي مونطون اللي كيمثلوا ليا الاكتيف ديال البيلون كنحطوهم في الجهه ديال الديبي، يعني هذه بدون نقاش. نستمر عندي هنايا لو كونط فورنيسور. الوغ لو كونط فورنيسور عندي في الكلاس 4. هنايا في الكلاس 4 غادي نحل هنا كونط شيماتيك بالسميه ديال كونط فورنيسور وهنايا لو كود ديالو 4111. قلنا فورنيسور هو واحد لو كونط اللي تابع للباسيف ديال البيلون، يعني واحد ليليمون ديال الباسيف.
الوغ قلنا لي زيليمون ديال الباسيف لو سولد انيسيال ديالهم اللي كناخداهم من البيلون كنحطو في الجهه ديال الكريدي. الوغ لو مونطون اللي عندي هنايا 125000 غادي نهزها ونحطها كوم سولد انيسيال في الجهه ديال الكريدي. غادي نكمل. عندي لو كونت بانك سولد ديبيتور، يعني لو كونت بانك سولد ديبيتور هو واحد ليليمون ديال اكتيف ديال البيلون. لو سولد هنا هو 20000. الوغ غادي نمشي انا لا كلاس 5 لان لو كونت بانك عندي في لا كلاس 5. غادي نحل هنايا ان كونت شيماتيك بالسميه ديال بانك ولو كود ديالو 5141. الوغ قالوا لي بلي هذاك لو سولد ديال 20000 هو سولد ديبيتور، يعني هنايا ما كاين لاش نحير، غادي نحط هنايا 20000 في الجهه ديال الديبي. غادي نكمل ليكزارسيس. عندي ستوك د مارشانديز. الوغ بالنسبه للمارشانديز هي واحد ليليمون ديال لا كلاس 3 اللي كاينه بطبيعه الحال في الجهه ديال اكتيف ديال البيلون. الوغ قلنا لي زيليمون ديال لاكتيف كلهم كان لي سولد انيسيال ديالهم كيمثلوا ليا الديبي. الوغ غادي نحل هنايا واحد لو كونت شيماتيك بلانتيتولي ديال مارشانديز، ولو سولد اللي عندي في البيلون هو 110000. الوغ هاد لو سولد هذا غادي نحطو في الجهه ديال الديبي بويسكو مارشانديز هو ان اليمون ديال الاكتيف. غادي نكمل. ماتيريال بيرو لو سولد ديالو انيسيال هو 16000. الوغ ماتيريال دو بيرو هو واحد ليليمون ديال كلاس 2، يعني واحد ليليمون ديال الاكتيف ديال البيلون. ماتيريال دو بيرو غادي نحل هنايا كونت ماتيريال دو بيرو، غادي نحط لو كود ديالو قدامو. الوغ قلنا لو سولد ديالو انيسيال هو 16000 و بويسكو ماتيريال دو بيرو كيمثل ليا ان اليمون ديال لاكتيف، لو سولد انيسيال ديالو كنحطو في الجهه ديال الديبي، يعني الجهه ديال اليسار. غادي نكمل. عندي ماتيريال انفورماتيك لو مونطون هو 13000. الوغ ماتيريال انفورماتيك كذلك هو واحد لو كونت اللي كينتمي لا كلاس 2، يعني هو واحد ليليمون ديال لاكتيف ديال البيلون. غادي نحل هنايا ماتيريال انفورماتيك ولو سولد انيسيال ديالو اللي هو 13000 غادي نحطها هنايا في الجهه ديال الديبي بويسكو هاد لو سولد ديالو كيمثل ليا ان اليمون ديال لاكتيف ديال البيلون. الوغ نكمل. عندي لا كاس لو مونطون هو 11000. الوغ لا كاس هي واحد ليليمون من لا كلاس 5. غادي نجي هنا لا كلاس 5 وغادي نحط كونت شيماتيك بالانتيتولي ديال كاس. الوغ قلنا كاس هو واحد ليليمون ديال الاكتيف ديال البيلون، يعني لو سولد ديالو انيسيال كيمثل ليا واحد لو سولد ديال الديبي. الوغ 11000 غادي نحطها هنايا سولد انيسيال في الجهه ديال الديبي. غادي نكمل. اخر كونت عندي هو كونت كليون لو مونطون هو 50000. الوغ بالنسبه للكليون هو واحد ليليمون ولا واحد لو كونت من الكلاس 3. غادي نحل هنايا في لا كلاس 3 نحل كونت شيماتيك بلانتيتولي ديال كليون. بالنسبه للكليون هو واحد ليليمون ديال الاكتيف ديال البيلون. الوغ لو سولد انيسيال ديال هاد الكليون هذا غادي نحطها في الجهه ديال الديبي لان كتمثل ليا امبلوا 50000 غادي نحطها هنايا في الديبي. الوغ الخلاصه من هذا الشيء قلنا لي زيليمون ديال البيلون ملي كيكون عندنا بيلون انيسيال وطلبوا منا نحطوا لي كونط شيماتيك ابارتير من هاد لي سولد هاد لي سولد اللي كيكونوا في هاد البيلون بالنسبه لي سولد ديال لي كونط ديال الباسيف كنحطوهم في الجهه ديال الكريدي، بالنسبه لي سولد ديال لي زيليمون ديال الاكتيف كنحطوهم في الجهه ديال الديبي. دابا غادي ندوزو لي زوبيراسيون. غادي نبداو بروميير اوبيراسيون هي اللي كاينه في 16 واحد. شنو عندنا فيها؟ بي اون اسبيس دي تامبر بوستو 100 درهم، دي تامبر فيسكو 150 درهم، اي لي فري دو تيليفون 900 درهم. الوغ دابا غادي نبدا نشوف انا لوبيراسيون وغادي نفكر شنو هما لي كونط اللي انا محتاجه لهم بويسكو قالوا لنا بي اون اسبيس. اول حاجه انا محتاجه لاكاس لان اون اسبيس يعني فلوس حبه، انا محتاجه لو كونط كاس. ديجا انا بعدا حل هنايا لو كونط كاس. الوغ غادي نخدم عليه. عندي لو كونط كاس لو سولد انيسيال ديالو اللي خدينا من البيلون هو 11000 ولكن غادي نبدا نزيد نخدم عليها ابارتير من هاد لي زوبيراسيون. شنو غادي نحتاج اخر؟ غادي نحتاج
لي كونت الكونت اللي غنحط فيه لي تامبر بوستو والكونت اللي غنحط فيه لي تامبر فيسكو والكونت اللي غنحط فيه لي فخي التليفون. بالنسبه للتامبر بوستو ولي فخي التليفون عندي لو كونت ديالي اللي كيجمعهم ليا بجوج هو هذا، غادي تلقاوه في البلان كونطابل، سميتو فخي بوستو اي فخي دو تيليكومونيكاسيون. هذا هو الاسم ديال لو كونت، ولو كود ديالو هو 6145. يعني اللي بغى يمشي يقلب عليه في البلان كونطابل. هاد لو كونت هذا فخي بوستو فخي دو تيليكومونيكاسيون كيجمع ليا لي فخي التليفون مع لي فخي ديال البوست بالنسبه لهاد لي تامبر بوستو. الوغ فهاد لو كونت هذا غادي نجمع هاد لي دو مونطون اللي عندي. بالنسبه لتامبر بوستو وفخي ديال التليفون عندي 100 درهم و900 درهم هي 1000 درهم. الوغ هاد لو كونت هذا فخي بوستو اي فخي دو تيليكومونيكاسيون غادي نحط فيه 1000 درهم. علاش حطيتها في الجهه ديال الديبي؟ حيتاش كتمثل ليا ان امبلوا. بالنسبه للناس اللي ما فاهمينش غنرجعوا نطرحوا ديك لا كيسيون اللي كنقولوا ديما في هاد لوبيراسيون هادي، منين جبنا الفلوس وفاش استعملناهم. منين جبنا الفلوس اللي كيمثل لينا الكريدي هو لاكاس، سولمون لاكاس هي اللي كتمثل ليا هنايا الكريدي ولا الغوسورس. فين حطينا الفلوس؟ حطيناهم في لي تامبر بوستو، حطيناهم في لي تامبر فيسكو، وحطيناهم في لي فخي التليفون. هاد ثلاثه ديال الحوايج كيمثلوا ليا لومبلوا، الاستعمال فين استعملت انا دوك الفلوس. الحاجات اللي كيمثلوا ليا لومبلوا كنحط داك لي مونطون ديالهم في الديبي. الحاجه اللي كتمثل ليا الغوسورس كنحط المونطون ديالها في الكريدي. الوغ بالنسبه هنايا التامبر بوستو وفخي التليفون المجموع ديالهم هو 1000 درهم، كيمثلوا ليا ان امبلوا، شي حاجه استعملت فيها الفلوس. الوغ هنا غادي نحطها في الجهه ديال الديبي. غادي نكمل. بالنسبه لي تامبر فيسكو، هاد لي تامبر فيسكو كنحطوهم في واحد لو كونت اللي هو يا امبو تاكس اي دروا اسيميلي. هاد لو كونت هذا 6167 اللي بغا يمشي يشوفو في البلان كونطابل. هذا سميتو امبو تاكس اي دروا اسيميلي، كنحطو فيه لي تامبر فيسكو. لي تامبر فيسكو في هاد لوبيراسيون هادي كانوا كيمثلوا ليا لومبلوا، يعني شي حاجه استعملت فيها الفلوس. الوغ هذاك لو مونطون ديالهم 150 درهم غادي نحطو في الجهه ديال الديبي بويسكو هو كيمثل ليا ان امبلوا. الوغ حطيت 100 درهم و900 درهم و150 درهم في لي كونت اللي مخصصين ليهم كاملين كيمثلوا ليا الديبي. الوغ هاد لي زومبلوا هادي 100 درهم و900 درهم و50 درهم منين جبتهم؟ انا خلصت هاد الشيء، ولكن منين جبتو؟ قالوا لي خلصتها اون اسباس، يعني انا جبت هاد الشيء من لاكاس جبت منها ل 100 درهم وال 150 درهم و 900 درهم. هاد لو توتال ديالهم كله جبته من لاكاس. الوغ المجموع ديالهم هو 1150 درهم. 1150 درهم هو هذا انا تيريتو من لاكاس هنايا في هاد لو كا كتمثل ليا الغوسورس اللي انا جبت منه الفلوس. الوغ هذيك 1150 درهم غادي نحطها في لاكاس من الجهه ديال الكريدي بويسكو هي كتمثل ليا اون غوسورس جبت منها الفلوس. الوغ نكمل لي زوبيراسيون ديالي في ليكزارسيس. عندي في 13 في الموا جونفيي عندي اشا د مارشانديز كريدي بور لو مونطون 250 الف درهم. الوغ عندي اشا د مارشانديز كريدي. لو كونت اللي كيمثل ليا هنايا لومبلوا ولا ليوتيليزاسيون اللي استعملت فيها الفلوس هو اشا د مارشانديز. ولو كونت اللي كيمثل ليا الغوسورس ملي جبت انا دوك الفلوس اللي شريت بهم المارشانديز انا شريتهم كريدي. يعني لو كونت اللي كيمثل ليا هنايا الغوسورس هو لو كونت فورنيسور. غناخد انا 250 درهم ديالي غادي نحطها في الديبي ديال اشا د مارشانديز بويسكو هي كتمثل ليا لومبلوا، وغادي نحطها في الكريدي ديال فورنيسور بويسكو هو كيمثل ليا اون غوسورس. 250 درهم قلنا 250 درهم غادي نحطها في اشا د مارشانديز في الجهه ديال الديبي لان كتمثل ليا ان امبلوا، شي حاجه استعملت فيها الفلوس، شي حاجه خسرت فيها الفلوس. غادي ناخذ 250 درهم وغادي نحطها في لو كونت فورنيسور ولكن من الجهه ديال الكريدي لان لو كونت فورنيسور كيمثل لي هنايا واحد لا غوسورس اللي انا عن طريقها قدرت نشري هذيك السلعه. نكمل. عندي 16 في لو موا جونفيي فون دو مارشانديز بور 50000 بيي كوم سوي. الوغ فون دو مارشانديز بعت انا السلعه ب 50000 درهم. فين حطيت انا ديك 50000 درهم؟
2000 درهم شديتها فلوس اسباس، يعني غادي نحطها في لاكاس، و20000 درهم دازت ليا فيرمون في لا بنك، يعني راها دخلت لو كونت ديالي بانكير، و لو ريست بقى كريدي. هنا الغوسورس منين جبنا الفلوس؟ جبناها من فوند مارشانديز. فوند مارشانديز جبنا منها 50000 درهم، يعني غادي نمشي انا غادي نحل واحد لو كونت فوند مارشانديز. فوند مارشانديز فين كاين؟ كاين في الكلاس 7. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش البلاصه ديال هاد لي كونت، راه هاد لو كود هذا غادي يبقى يعاونكم باش تقلبوا في البلان كونطابل. غادي تمشي لكلاس 7 وغتقلب على 7111 غادي تلقى فوند مارشانديز. الوغ قلنا لو مونطون ديال فوند مارشانديز هو 50000. هاد 50000 اللي لا ريسورس ديالها هو داك البيع ديال المارشانديز اللي بعتها، فين حطيتها؟ قالوا لي حطيت 1000 درهم 2000 درهم باردون في لاكاس، لانني شديتها اون اسباس. منين كنسمعوا اون اسباس مباشره كنفهموا لاكاس. الوغ هنايا في لاكاس غنحط 2000 درهم في الجهه ديال الديبي، لان هذا ما كتمثلش ليا ريسورس وانما كيمثل ليا امبلوا، فين استعملت هذوك الفلوس حطيتهم في لاكاس. عندي 20000 درهم تحطات ليا في الكونت بانكير ديالي، يعني غادي نمشي انا لو كونت بانك هو هذا، غادي نحط في الجهه ديال الديبي 20000 درهم. شنو عندي مازال؟ عندي لو ريست دون ان موا، يعني ريست كريدي. انا منين بعت لهاد لو كليون بعت له مارشانديز بقات 50 درهم، 50000 درهم ناقص 20000 ناقص 2000 درهم، هذاك الباقي هو اللي بقى ليا كريدي. كريدي بالنسبه لفونت مارشانديز راه كنحطو في لو كونت كليون. الوغ غادي نمشي انا لو كونت كليون وغادي نحط هنا 28000 درهم. شنو هي 28000 درهم؟ هي 50000 درهم ديال فوند مارشانديز ناقص 2000 درهم اللي تعطاتني اون اسباس ناقص 20000 درهم اللي تعطاتني باغ فيرمون بانكير. شنو بقى كريدي؟ بقى 28000 درهم. الوغ جو باس عندي لوبيراسيون اللي من بعد en règlement de sa dette reçue d'un client 20000 par virement bancaire. alors قالوا لي بلي هاد الكليون هذا اللي كنتسلو انا 28000 درهم راه دوز ليا 21000 درهم باش يخلص واحد لابارتي من لا ديت ديالو. الوغ هنا شنو هما لي كونط اللي غنحتاج لو كونط كليون اللي كيمثل ليا هنايا واحد لا ريسورس، لان الكليون دابا غادي يخلصني، ما بقاش كليون كيمثل ليا امبلوا ولا دابا كيمثل ليا ريسورس، لان دابا هو اللي غادي يمثل ليا مصدر ديال الفلوس، حيت الكليون غادي يجي يخلصني بهاد 20000 درهم. الوغ هاد 20000 درهم دوزها ليا فيرمون بانكير، يعني راه تحطات في لو كونط بانكير ديالي. لو ريسورس هنايا هو لو كونط كليون و لومبلوا هو لو كونط بانك. الوغ غادي نمشي بالنسبه للكليون غادي نحط 20000 درهم في الجهه ديال الكريدي، لان هنا كيمثل ليا المصدر ديال الفلوس. هاد 20000 درهم فين مشات لو كونط بانكور ديالي. الوغ 20000 درهم تحطات ليا في لا بانك كتمثل ليا ان امبلوا، الوغ غادي نحطها في الجهه ديال الديبي. جو باس عندي في 22 شهر واحد اشاد مارشانديز. اشاد مارشانديز 15000 درهم بيي بار شيك بانكير. انا شريت واحد السلعه باش خلصت واحد البارتي منها اللي هي 15000 بشيك بانكير، يعني لو كونط بانك بهاد 15000 كيمثل ليا واحد لا ريسورس لان به قدرت نخلص المارشانديز. الوغ غادي نجي انا لو كونط بانك، شحال لو مونطون عندي 15000. هنا لو كونط بانك 15000 غادي نحطها في الجهه ديال الكريدي. علاش؟ لان كتمثل ليا مصدر ديال الفلوس، واحد لا ريسورس كتمثل ليا هنا في هاد لوبيراسيون كتمثل ليا لا ريسورس، غادي نحطها من الجهه ديال الكريدي، الجهه ديال اليمين. الوغ نكمل. عندي 15000 قلنا باغ شيك بانكير و 17000 ا كريدي. شنو كتعني اشاد مارشانديز ا كريدي؟ كتعني يعني الفورنيسور كيسالنا ها 17000 درهم، الفورنيسور كيسالها لنا. ملي كيكون الفورنيسور كيسالنا هو دونك هو كيمثل لنا كريدي. غادي نجي انا لو كونط فورنيسور وغادي نحط 17000 في الجهه ديال الكريدي. الوغ خديت 15000 من لا بنك واستعملت 17000 بحال كريدي من الفورنيسور باش قدرت نشري هاد المارشانديز. الوغ لو مونطون توتال في نظركم ديال المارشانديز شنو هو؟
قدرت نخلص 15000 وبقات لي 17000 كريدي. لو مونطون د المارشانديز توتال هو 15000 زائد 17000 اللي هي 32000. هاد 32000 كتمثل ليا اشا د مارشانديز. فوالا غادي نجي لاشا د مارشانديز وغادي نحط 32000 لان غادي نحطها انا في الجهه ديال الديبي. علاش؟ لان هاد لاشا د مارشانديز ما كتمثلش ليا واحد المصدر ديال الفلوس، وانما كتمثل ليا واحد لومبلوا استعملت فيها الفلوس. خديت فلوس من لا بنك اللي هو 15000 وخديت كريدي من فورنيسور اللي هو 17000 باش قدرت نشري واحد المارشانديز لو مونطون ديالها هو 32000. يعني انا استعملت فيها الفلوس، كتمثل ليا الديبي. غادي نكمل. عندي rembourser une fraction de l'emprunt par prélèvement bancaire emprunt le montant ديالو 1300 درهم و l'intérêt 360. alors الا بقينا عاقلين من البيلون ديالنا كان عندنا واحد لومبران فوالا هو في الكلاس 1 لو مونطون ديالو 60000. قال لك بدينا دابا نخلصوا اول دفعه ديال لومبران. شحال لو مونطون ديالها 2300. alors لومبران ديالي اللي خديت من لا بنك كان كيمثل لي ريسورس اللي هو 60000 درهم. دابا وليت انا كنخلص الطريطات ديالو. هذوك الطريطات راه ماشي ريسورس، هما امبلوا. وليت انا كنخسر فيهم الفلوس باش كنستعمل فلوسي باش نخلص هذوك الطريطات. الوغ هاد الطريطه هادي ديال 2300 درهم غادي خصها تكتب هنايا في الجهه ديال لومبران. الوغ غادي ناخذ واحد لاكاز وغادي نكتب فيها شحال قلنا لو مونطون 3000. فوالا 2300. الوغ هنايا في الجهه ديال الديبي ديال لومبران غادي نحط 2300. علاش؟ لانني بديت كنخلص هاد لومبران. في الاول خديت الفلوس ديال داك لومبران اللي هو 60000 درهم كانوا كيمثلوا ليا ريسورس مصدر ديال الفلوس. من بعد انا دابا كنخلص الطريطات. هاد الطريطات هادو غادي يوليو يمثلوا ليا دي زومبلوا انا كنخسر فيهم الفلوس. الوغ هاد 2300 غادي نحطها في الجهه ديال الديبي ديال لومبران. قلنا اوسي ما خلصناش غير 2300. خلصنا 2300 بالنسبه للومبران وخلصنا واحد الحاجه زايده عليه اللي هو 350 ديال لانتيغي ولا الفوائد ديال لومبران ما كيتحطوش هنايا مع لومبران، وانما كنعزلوهم بوحدهم وكنصاوبوا لهم واحد لو كونط بوحدو اللي كاين في الكلاس 6 سميتو انتيغي دي زومبران ايديت. الوغ هذاك لو مونطون ديال لانتيغي هو 360 درهم. علاش حطيته في الجهه ديال الديبي؟ حيت بطبيعه الحال كيمثل ليا واحد لومبلوا، واحد الحاجه اللي استعملت فيها فلوسي خلصتها. غادي نكمل. عندي في 27 في الشهر عندي فون دو مارشانديز كريدي لو مونطون هو 17000. régler 18000 par la banque à un fournisseur. Alors premièrement عندنا vente de marchandises. لو كونط فون دو مارشانديز بيان سور غادي يمثل لينا لا ريسورس لان بفضل داك السلعه اللي بعنا هي المصدر ديال الفلوس. يعني لو كونط فون دو مارشانديز غادي نحط فيه 17000 من الجهه ديال الكريدي لان البيع ديال السلعه كيمثل ليا واحد المصدر ديال الفلوس. ولكن بعناه بالكريدي، يعني هذاك الكليون بعنا له ما خلصناش كريدي، يعني الكليون راه كنسالو له. غادي نمشي نقلب انا على لو كونط كليون وغادي نحط داك 27000 درهم في الجهه ديال الديبي لانني عندي كريدي من جهه الكليون. انا كنسالو المصدر قلنا هو فونت مارشانديز. فاش استعملت هذوك الفلوس انا اصلا ما شديتهمش، يعني بقاو عند الكليون. الكليون هنا كيمثل ليا الديبي ولا كيمثل ليا لومبلوا. الوغ نكمل. عندي régler 18000 par la banque à un fournisseur. l'entreprise ديالنا دارت واحد الفيرمون المهم ابارتيغ من لا بنك خلصات واحد لا ديت ديالها اللي كان كيسالها لها الفورنيسور اللي هي 18000. مني جابت الفلوس جابتهم من لا بنك، يعني الريسورس هنايا ولا الكريدي هنايا هو لا بنك. فين غادي تصرف هذوك الفلوس؟ غادي تخلص بهم الفورنيسور. الوغ هنايا شنو اللي غيمثل لينا لا بارتي ديال الديبي ولا لومبلوا؟ غادي يمثلها لينا الفورنيسور. ناخذ انا 18000 ونمشي لا بنك نحطها من الجهه ديال الكريدي لان هنا لا بنك كتمثل ليا واحد الريسورس. انا خديت فلوس من لو كونط ديالي كونط بانكير ديال لونتربريز اللي هو 18000
فين غنحطها؟ غنخلص بها الفورنيسور هو هذا. الوغ غنخلصو يعني غنستعمل فلوسي باش نخلص الفورنيسور. يعني هنا الفورنيسور كيمثل ليا واحد لومبلوا. الوغ كيمثل ليا واحد لومبلوا، لو مونطون هنايا غادي نحطو في الجهه ديال دي بي. الوغ نكمل عندي payer les salaires 1200 درهم en espèces و 2400 درهم par la banque. هنا لونتربريز كتخلص الخدامه ديالها، كتعطيهم الصالير ديالهم. عطات 1200 درهم فلوس يعني من لاكاس، وعطاتهم 2400 درهم من لا بنك، يعني درت لهم فيرمون بانكير مثلا ولا عطاتهم دي شيك. هنايا الغسورس ديال الفلوس هو لاكاس ولا بنك. فاش استعملت دوك الفلوس دارت لا رينوميراسيون ديال البيرسونيل، خلصت البيرسونيل. هنا في لا ريمونيراسيون ديال البيرسونيل شنو هو لو كونط اللي كنحتاجو؟ هو واحد لو كونط كاين في الكلاس 6 سميتو رينوميراسيون ديال البيرسونيل. هاد ريمونيراسيون ديال البيرسونيل هو اللي كنحطو فيه الصالير ديال البيرسونيل. شحال هو لو مونطون توتال ديال هاد لي صالير؟ هو 1200 زائد 1200 زائد 2400 اللي هو يا التوتال ديالهم هو 3600. الوغ التوتال ديال الصالير هو 3600. هاد الصالير هذا كيمثل لينا ان امبلوا، شي حاجه اللي استعملت فيها لونتربريز الفلوس، خسرات فيها فلوسها، يعني غادي نكتبها في الجهه ديال الدي بي. مني جابت هاد الفلوس اللي خسرات على الصالير قلنا جابتهم من لاكاس او من لا بنك. جابت 2400 من لا بنك، يعني هنا لا بنك كتمثل ليا غسوس، غادي نحط 2400 في الجهه ديال الكريدي. وجابت 1200 من لاكاس، 1200 من لاكاس يعني غادي نحطها في الجهه ديال الكريدي. الوغ هنا غادي نكون انا ساليت لي زوبيراسيون ديالي. شنو شفنا في هاد لا سيونس هادي؟ شفنا كيفاش نحلو دي كونط شيماتيك نخدمو عليهم. بريميرمون كيفاش نحولو واحد البيلون نحولوه لدي كونط شيماتيك، يعني لي سولد ديالهم فين كنحطوهم؟ قلنا لي سولد ديال لي زيليمون ديال الباسيف كنحطوهم في الجهه ديال الكريدي، ولي سولد ديال لي زيليمون اكتيف كنحطوهم في الجهه ديال الدي بي. من بعد كندخلو في لي زوبيراسيون. ملي كيكون لو كونط كيمثل لينا واحد لا ريسورس في واحد لوبيراسيون كنحطو داك لو مونطون ديالو في الجهه ديال الكريدي. ملي كيكون كيمثل لينا واحد لومبلوا، شي حاجه اللي خسرنا فيها الفلوس، كنحطو داك لو مونطون ديالو في الجهه ديال الدي بي. الوغ كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا سيونس هادي. Et n'hésitez pas de s'abonner à la chaîne ou de partager هاد la vidéo مع les amis ديالكم.